اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما حاط به علمك. اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توغا وتمتعه فيها طويلا. يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان لعن الله قاتليك وضاربيك وظالميك وغاصب حقك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء. چه کردن با پاره تن رسول خدا می اومد کنار قبر بابا ناله میزد میفرمود صبت علی مصائب لو انها صبت علی الايام سرن لیالیا. یعنی اونقدر مصیبت بر من فرو ریخته که اگر بر روزها میریخت شب میشد زبان آلشین بود
اجل گم کرده بعد از قتل محسن خانه ما را. بیا ای مرگ یاری کن من افتاده از پا. بیا ای مرگ یاری کن من افتاده از پا را. نه دستی مانده تا گیسوی زینب را زنم شانه، نه پایی تا برای گریه گیرم راه صحرا را. میرم برات بی بی جانم، بین در و دیوار عجب حادثه رخ داد. زد ناله ز دل فزه بیا فاطمه جان داد. تا اومد گفت بی بی جان چی شده؟ فرمود فقط والله قتل ما فی شایب، به خدا محسنمو کشتن. یه 6 ماه کربلا رو دست ابی عبدالله بمیرم با تیر 3 شعبه. حسین صلی الله علیک یا ابا عبدالله، صلی الله علیک و علی الباکین علیک یا ذبیح العطشان. حسین جان خواستار در نظر بگیریم و دست توسل بزنیم به ذیل عنایت 14 معصوم علیهم السلام. اللهم انی اسألک و اتوجه الیک بنبیک نبی الرحمة محمد صلی الله علیه و آله. یا ابا القاسم یا رسول الله یا امام الرحمة یا سیدنا و مولانا، انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الى الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیها. عند الله یا ابا الحسن یا امیر المؤمنین یا علی ابن ابی طالب یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا، انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الى الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیها. اشفع لنا عند الله
يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة اشفعي لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا الحسن يا علي يا ابن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله
يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها من دار اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا عند الله يا أبا محمد
يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا وجيها اشفع لنا عند الله يا وسيء الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله وقت طلب حاجته اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لحجتك الظهور اللهم عجل لإمام زماننا القيام خدایا باسمت فاطمه زهرا سلام الله علیها موانع ظهور و فرج و قیام امام زمانمون هرچه هست همین الان همه رو برطرف بگردان همین الان با مژده ظهور و فرجش قلب نازنینش رو شاد بگردان هممونو جزء دوستان و یاران خوب حضرتش قرار بده خدایا اسلام و مسلمین رهبر عزیز و والا مقاممون رو یاری بفرما خدایا صحت سلامت طول عمر با عزت به وجود نازنین رهبر و امام عزیزمون عطا بفرما حوائجشون فوق رغبتشون برابر خدایا ما رو قدردان نعمت جمهوری اسلامی قدردان نعمت وجود مقام معظم رهبری قرار بده خدایا به اشک چشم حبیبت فاطمه زهرا سلام الله علیها دیگه ریشه اسرائیل رو بکن ریشه استکبار جهانی رو بکن مردم مظلوم فلسطین رو یاری کن آتش جنگ به آب رحمتت به نفع اسلام و مسلمین خاموش بگردان
خدایا رزمندگان محور مقاومت یاری و پیروز بگردان. با دست با کفایت امام زمانمون لباس عافیت بر اندام همه مریضامون بپوشان. مریضایی که سفارش کردن عاجلا شفا عطا بفرما. شهدا، اموات، گذشتگان، ذوی الحقوق، امام راحلمون، سید شهداء مدافعان حرم و حریم اهل بیت علیهم السلام، شهید حاج قاسم سلیمانی و همه امرزمانشون رو کنار سفره احسان بیبی دو عالم میهمان و متنعم بگردان. در رکاب رهبر عزیزمون خدایا ما رو به همین زودی کربلایی کن، به مدینه برسان. خدایا هممون خصوصا جوونا و نوجوانامونو از شر فتن و بلاهای آخر الزمان در دایره امنیت و لطف امام زمان قرار بده. خدایا آنچه نگفتیم و نیازمندیم به لطف و کرمت برآور. یا سادتی و موالیی انی توجهت بکم ائمتی و عدتی لیوم فقری و حاجتی الله و توسلت بکم الله و استشفعت بکم الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين. ولعن الله أعداء الله الظالمين من الأولين والآخرين. آمين رب العالمين.